اليوم فديو جديد وقصة جديدة. كان نهار سخون والمدينة عامرة بالناس كيدورو بحال النمل. أنا كنت خارجة من الخدمة وكنفكر غير في العشاء اللي غادي ندير راجلي حسن. كان نهار طويل، ولكن فرحانة حيت كنحس براسي مازال كنعيش مع راجل كيبغيني. كنت كنچول مع راسي الحمد لله على راجل كيف هو، كيبغي الضحك واللمة، وديما كيهضر على الاستقرار والأمان. قبل ما يخرج من الدار، كان ديما كيدعي معايا، ولكن مكنتش عارفة أن الضحك ديالو كان غادي يقتلني. كنت كنچول مع راسي محظوظة، مكنتش عارفة أن حياتي كانت مبنية على كدبة غليظة كيف وجهو. كانت عندي 3 سنين ديال الزواج، ولكن مزال مرزقنا الله بوليدات، ولكن هادشي مكانش هامو. كان ديما كيچول ليا الرزق بيد الله، كنبقى أنا فرحانة بهاد الهدرة، مكنتش كنعرف أنه كان كيچول هاد الهدرة لوحدة خرى، كان كيچول نفس الكلمة وهو كيبوس وحدة خرى. كنت كنجي من الخدمة وكنلقاه چالس كيتفرج، وأنا كنكون في الكوزينة كنطيب، وهو كيصيفط ميساجات لوحدة خرى. كان كنغسل الماعن وهو كيتغزل في وحدة خرى. أنا كنت كنعيش في الجهل. نهار كان غادي يبدل حياتي، كان نهار عادي. كنت كنغسل حوايجو وشديت تلفونو باش نخرج الموسيقى لكانت خدامة، ولكن مفايتش في بالي ندخل نشوف شي حاجة، ولكن جا ميساج كان مكتوب فيه توحشتيني أعمري. قلبي بدا كيدق، بدات يدي كترجف، قلت يمكن خطأ. دخلت باش نشوف، لقيت محادثات طويلة وكلمات ديال الغرام والقلوب ووعد بالزواج ورسائل مع 3 ديال الصباح وصوتيات فيهم الضحك ديالو. كان كيهضر معاها بنفس الطريقة اللي كان كيهضر معايا، كان كيقول لها بغيت نعيش معاك، كان كيهضر معاها على الأحلام ديالو والمستقبل. كنت كنظن غنعيشها معاه، تصدمت، قلبي كان غادي يخرج من بلاصتو، دموعي طاحو بلا ما نحس، ما قدرتش نكمل القراية. خرجت للصالون وحطيت التليفون فوق الطبلة، بقيت جالسة كنتسناه يجي. حسيت الدنيا كتسود بحال شي زلزال طاح عليا. كانوا سنين ديال الثقة كيتحرقو قدامي، كانت الكلمة ديال الثقة كتبخر قدامي، كانوا ضحكاتو معايا كيرجعو كلشي كذوب، كانوا كلماتو في ودني كلها سم. جا مع 7 دخل ضاحك، جا مع الخبز وحلوة، وقال لي بابتسامة اليوم أنا غنطيب العشاء. وأنا ساكتة كنبكي. شاف في وجهي قال لي مالك؟ جا عندي شاد لي في يدي، أنا زربت ليه وخديت التليفون عطيتو ليه، قلت ليه شوف. بقى ساكت، شاف الميساجات، بدا وجهو كيحمار، بدات يديه كترجف، قال لي ماشي بحال كيف ما كيبان لك. قلت ليه اشنو كيبان ليا؟ قال لي راني كنت غلط. قلت ليه اشنو كنتي غلط؟ قال لي ما قصدش. قلت ليه اش غتقصد وانت كتقول ليها عمري؟ سكت، دموعو نزلو، قال لي سمحي ليا. وانا كنت كنحس بقلبي كيتكسر قطعه بقطعه. قلت ليه كنتي كضحك عليا وانا كنعيش معاك في النيه. بقى كيقول لي سمحي ليا وكيحاول يقرب وانا كنرجع للور. قلت ليه بعد مني. حسيت بالخيانه العميقه كتغرس في قلبي بحال شي سكين. قلت ليه كنت معاك صافيه، عطيتك قلبي، عطيتك حياتي، عمرني شكيت فيك، وفي الاخير لقيتك خنتيني. قال لي راني ضعيف. قلت ليه الضعف هو انك تخون وحده كانت كتعتبرك حياتها، الضعف هو تكذب على وحده كتنعس وانت في بالها، تفيق وهي في بالها، وانت كتضحك مع وحده اخرى. قال لي سمحي لي، هو كيطيح على ركابيه. انا قلبي كان مات، ما بقى فيه حتى احساس، دموعي كانوا بحال الشتا. قلت ليه خرج من داري. قال لي ما نقدرش نخرج. قلت ليه خرج. قال لي راني ندمان. قلت ليه ندم ما تجيش دابا. قلت ليه خرج حتى نفكر في المصيبه اللي درتي ليا. كان كيبكي وانا قلبي ما بقاش كيبكي. خرجت من الدار وخليته كيبكي. انا مشيت عند دار عائلتي وانا كنبكي في الطريق، كانوا كيشوفوا فيا الناس وانا مدابزه مع دموعي. وصلت الدار عند عائلتي، دخلت عند ماما، شافت فيا قالت لي مالك؟ ما قدرتش نهضر، طحت في حضنها وبقيت كنبكي بحال طفله صغيره، وهي كتمسح دموعي. قالت لي شكون دار لك هادشي؟ قلت ليها راجلي خانني يا ماما. بقات ساكته وعينيها تعمروا بالدموع، ولكن حاولت تبقى قويه. وانا كنت كنقول في قلبي علاش يا ربي علاش؟ بقى عندهم يومين ما جاش، ما عيطش، بقى ساكت. حتى في واحد الليله عيط ليا قال لي بغيت نهضر معاك. قلت ليه ما عندي ما نهضر معاك. قال لي بغيت نشرح لك. قلت ليه ما عندك ما تشرح لي، الخيانه ما فيهاش شرح. سكت وقال لي انا ضعيف، وحده اخرى غلبتني، انت مشغوله بخدمتك وانا ضعفيت. قلت ليه وهاد الضعف خلاك توعد وحده اخرى بالزواج وانت مزوج بيا، خلاك تقول لها عمري، خلاك ترسل ليها صور وانت ضاحك وانا معايا حزين. بقى ساكت. قال لي بغيت فرصه اخرى. قلت ليه ما يمكنش. قال لي بغيت نصلح الغلط ديالي. قلت ليه الغلط اللي كيكسر القلب ما يمكنش يتصلح. قال لي غادي نمشي عند والديك. قلت ليه ما تجيش، خلي كل واحد في طريقه. حسيت في ديك اللحظه ان قلبي خرج من بلاصتو، سنين ديال الاحلام والضحك والتخطيط ماتت، تكسرت. بقيت عند والديا كنت كنشوف. تصاورنا في التلفون، كنشوف الضحكة ديالو، كنت كنسمع لصوتو، كنت كنشوف كفاش كان كهضر معايا في فيديو، ولكن كنت كنچول هاد الضحكة كانت كدوب، هاد الهدرة كانت كدوب، كنت كنعيش في كدوب، كنچول لقلبي ياربي تصبرني، مكنتش كنقدر نعس، كنت كنتقلب في المخدة وكنبكي. ماما كانت كتجي عندي كتچلس معايا كتچول ليا ماشي نهاية الدنيا، ولكن كنت كنحس الدنيا سالات، كنت كنشوف الزواج كيف مات قدامي، كنت كنشوف أحلام ديالي كتدفن، كنت كنچول كفاش كنت كنخطط معاه نجيب ولاد، نعيش معاه ونكبر معاه، نضحكو معاه، ولكن هو ختار يخون. بقا كعيط ليا وكسيفط ميساجات سمحي ليا بغيت نرجع أنا وياك، أنا غلطت راني ندمان، ولكن مبقاش عندي القلب لسامحو، كان قلبي مات، كان مات في داك النهار لعرفت فيه الحقيقة. بقا كبعت ليا بغيت نعمر الدار بيك، وأنا كنقول الدار كتعمر بالحب والثقة، ونتا كسرتيهم. بقا كبعت ليا سمحي ليا وأنا مكنجاوبوش، حيت سمحت ليه بزاف ديال المرات في أصغر الأمور، ولكن الخيانة مفيهاش السماح، الخيانة كتقتل الحب، كتقتل الثقة، كتقتل كلشي. بقا كسيفط ليا ولكن مقدرتش نحيدو من قلبي، ولكن بديت نحارب باش نحيدو حيت ماشي ساهل نعيش مع واحد كغشك وتبقا تقنع راسك أو كبغيك. دوزت شهور وأنا كنعيش مع راسي، رجعت نخدم على راسي، رجعت نلبس، رجعت نضحك، ولكن كان الضحك كبقا غير من برا، ولكن الداخل عامر جراح.